السلام عليكم. معكم محمد إبراهيم ولا فيديو نيميرو 25 من سلسلة الأدونيس جي اس. قررنا إن شاء الله نساليو هاد السلسلة هادي. حاولنا أننا نشوفوا تعرفوا على هاد الفريم ورك. شفنا بأنه تقريبا بحال لارافيل. الفرق هو أنه يسبس سور نود جي اس جافا سكريبت. دونك على بركة الله دابا غادي نديرو لافيشاج ديال لي بوست اللي ما دار عليهم حتى شي ريبلاي، ما درت عليهم حتى شي ريبونس، نسميو انسرد. الوغ اول حاجه غادي يخصني النافيغابيليتي، تكون واحد سو نافيغابيليتي تحت الناف بار، ونديرو فيها مثلا بور لو مون جوج ديال لي لينك، وحده باش نافيشي لا توتاليتي ديال لي بوست، وحده اخرى بوغ افيشي كو لي بوست اللي هما ما عندهمش دي ريبونس. دونك اول حاجه غنبدا بها وهي الراوتس. نكري اون روت وغادي ندوبليكي هاد لا لين ديال الشو اون سول فوا، وغادي نبدل. الوغ ندير بوست انسرت. الوغ غادي ناخد هاد انسرت وغادي نكري افيكتيمون اون ميثود في الكونترولور هوم كونترولر بلو ميم نون، و لو نون ديال هاد لا روت نسميوها بوست دوت انسرت. سوبر. دابا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نمشيو نكريو هاد لا ميثود هادي في الكونترولور هوم كونترولر. هوم كونترولر نجي لهاد لوندروا ونكريي اون ميثود انسرد. غادي يكون تقريبا لا ميم شوز كو الاندكس. دونك غادي ندير لا ريكوبيراسيون ديال الفيو اي ريكويست، وغادي نديفيني لو ميم كود ديال الاندكس هنايا في هاد لوندروا. اورغانيزيو لو كود ديالنا على هاد الشكل هذا باش يكون فيزيبل اي ليزيبل. غادي نستعملو لا ميم فيو اللي هي اندكس اللي كاينه وسط بوست. بون راه تيمكن لكم ديروا بزاف ديال لي زوبتيميزاسيون. كاين اللي تيبغي يدير مثلا اون سول ميثود، وسط هاد لا ميثود بقى يدير دي كونديسيون. بون كل واحد وكيفاش تيفكر. كاين اللي تيبان ليه لوبتيميزاسيون هو انه يصاوب اون فونكسيون حدا وسطها كلشي، وكاين اللي تيبان ليه لوبتيميزاسيون انه يسيباري لو ماكسيموم بوسيبل باش تكون لابليكاسيون سكيلبل. و اش نبقى لي دابا هو انني ندير اون موديفيكاسيون او نيفو ديال هاد لا روكيت. شنو هي لا روكيت؟ لا روكيت بغيت ريكوبيري كو لي بوست اللي ما عندهم حتى شي ريبلاي. الوغ فهاد لوكا غادي نجي هنايا وندير اون كونديسيون هي doesn't have هاد بوست ما يكونش عندهم ريبلاي. كيفاش غادي نديرها؟ هو راه عندنا اون غولاسيون سميتها replace. doesn't have replace tout simplement. نديرو enregistrer ونرجعو للاندكس. الاندكس ديال الاندكس هي لا فيو فين تنافيشي لا توتاليتي ديال لي بوست، لافيشاج ديال لا ليست ديال لي بوست. دونك غادي ندير مثلا هنايا غادي ندير ان ساب نافيغيشن. نمشيو لبوستراب، نمشيو كومبوننت ناف، وناخدو مثلا هادي اولا ناخدو هادي فيغ ادروات، ناخد هاد لو كونتوني تو طونشي وغادي نابليكي في هاد لوندروا، ونابليكي شويه د المارجين توب هايفن 2 انغيستري. نحيدو الحوايج اللي ما عندناش بهم غرض، نحيد هادي ونحيدو هادي. الوغ هاد لا بروميير ندير بوغ افيشي لا توتالي يعني كاع لا ليست ديال لي بوست، والثانيه نافيشي فيها كو لي بوست اللي هما ما عندهمش ريبلاي دو ان انسر. فوالا لا روت الاولانيه هي راوت، باش نجيبو لو نون ديالها، وهذا بوست ان انسر enregistré. ونمشيو نشوفو هادشي هذا اسكو سا مارش او با. الوغ تيقول لي await post query. الوغ نمشيو نشوفو هاد لا ميثود اللي عاد دابا كرينا. ايفيكتيمون ما ديكلاريتهاش async لان اوتوماتيكمون عندك await خاص لا ميثود تكون async. لا ريبونس تكون promise refresh. دونك هي عندنا all وعندنا answered. شوفوا معايا هنايا مثلا تنافيشيو دابا لا توتاليتي ديال لي بوست. هذا عندنا على الاقل ريبلاي وحده، هذا عنده 4 لي ريبلاي، لي زوطخ كلهم ما عندهم حتى شي ريبلاي. هادو هما اللي خاصني اين فوا جو كليك سور انسرد هما اللي بانوا بوحدهم. شوف
answered 00 لا باج الثانية 00 لا باج الثالثة 00 نكليك على all غادي يجيو كاملين ومنهم هذوك اللي ديجا عندهم دي ريبونس دونك الا بغيت نافيشي كو لي بوست اللي ما عندهم حتى شي ريبونس answered اوتوماتيكمون غاديكلونشا هاد لا روت ولا ديكلونشات هاد لا روت غادي تيكزيكوتا لا ميثود answered بحيث انها تتريكوبيري تو لي بوست اللي ما عندهمش doesn't have replace il suffit انك تستعمل هاد لا ميثود doesn't have replace اوتوماتيكمون غادي يجيب لينا كو لي بوست اللي ما عندهمش دي replace اولا دي ريبونس اوكي ابليكيو هادشي هذا يا لا بروشين فيديو ان شاء الله السلام عليكم